أهلا بكم في قناة قصص وروايات. النهاردة هحكي لكم قصة جديدة جميلة وفيها عبرة غالية. قصة العجوز وسنبلة القمح الذهبية. كان يا ما كان في زمان بعيد في قرية صغيرة في شرق الأرض، كان فيه رجل عجوز فقير اسمه حكيم. حكيم كان مزارع بسيط يزرع قمح في حقل صغير، وكل ما يحصد يخلي شوية ياكل منهم ويبيع الباقي عشان يشتري خبز ولبس. في يوم وهو جامع السنابل لقى سنبلة غريبة لونها ذهب بتلمع تحت الشمس كأنها جوهرة. حكيم ما صدق شوفته، حس إنه لقى كنز كبير. قال في نفسه لو بعتها هجيب فلوس كتير وهعيش مرتاح باقي عمري. بس بعد شوية فكر في جيرانه والجياع في القرية اللي ما عندهم شي أكل. حكيم قال لا، أنا هطحن السنبلة وأعمل منها دقيق وأخبز عيش وأقسمه على الجياع. الخير لما يتقاسم يزيد. وقعد العجوز يطحن السنبلة بحب، وخبز أجمل رغيف عيش في القرية ووزعه على كل بيوت الفقراء، وكل واحد أكل دعا له بالخير والبركة. في الليل وهو نايم شاف في حلمه ملاك جميل وشه منور زي القمر، وقال له يا حكيم، لأن قلبك طيب ونيتك صافية، الرب هيبارك زرعك السنة الجاية. حقلك هيملى قمح وخير أكتر من اللي تتخيله. صحي العجوز والدموع في عينيه من الفرحة، وحس بدفء في قلبه. وفعلا لما جه الموسم الجديد الحقل بقى مليان قمح كأنه بحر ذهب، وكل سنبلة أكبر من الثانية. الناس جهوا من كل مكان يشوفوا العجيبة، وكل واحد يحكي قصة العجوز الطيب اللي اختار يكون كريم، وربنا رد له الخير أضعاف. العبرة: الخير يجيب خير، والكرم يرجع البركة. ما تسيبش الدنيا تغير قلبك، وافتكروا دايما إن العطاء هو أجمل كنز. اتمنى القصة تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وتكتبوا في التعليقات إيه أكتر حاجة حسيتوا بيها في القصة. شكرا لكم.